مساء الخير مستمعينا ومتابعينا الكرام، أهلا بكم إلى هذا اللقاء الجديد الذي نتواصل فيه معا عبر قناتكم أسرار التونسية. صديقي المشاهد، إذا كانت هذه زيارتك الأولى لقناتنا فنحن نرحب بك وندعوك إلى تفعيل الاشتراك في قناتنا حتى يصلك كل جديد. بالنسبة لمشتركينا نقول لكم شكرا على المتابعة والاهتمام، ونسعد دائما بقراءة تعليقكم وتفاعلاتكم معنا. فاجأت نوبة من السعال غير المتوقعة مذيعة ومقدمة الأخبار على القناة الوطنية الزميلة دلال القاسمي بينما كانت تقدم نشرة أخبار الساعة 8 هذا المساء. في الخبر الأخير المتعلق في النشرة المتعلق بمصادقة مجلس نواب الشعب على إرسال بعثة من الجيش الوطني في إطار التعاون الأممي. وحاولت الزميلة دلال القاسمي جاهدة التغلب على هذه النوبة في البداية، ثم توقفت لفترة وعادت لتعتذر للمشاهدين، ولكن يبدو أن هذه النوبة كانت قوية وناتجة عن برودة الاستوديو، مما اضطرها إلى التوقف تقريبا لمدة طويلة عن تقديم الخبر، والبث ظلت الصورة ثابتة دون ظهور الزميلة التي تقدم الأخبار دلال القاسمي لتعود لنا، وقد بدا عليها الإجهاد والتعب، و يعني كانت تغالب نوبة السعال هذه التي يبدو أنها ما زالت معها. والغريب أنه لم يكن أمامها في الاستوديو ولو كأس ماء حتى تستطيع أن تستعين به على التغلب على نوبة السعال هذه. المهم أن الزميلة دلال القاسمي استطاعت أن تتحكم في العملية في الخبر، وأن تقدم النشرة إلى آخرها، وإن كان تعذر عليها في الأخير أن يعني بدا الإجهاد واضحا عليها في أن تقدم تحية الختام للمشاهدين. شكرا للزميلة العزيزة دلال القاسمي على أنها استطاعت أن تتحكم في العملية ولم تنهر. واللوم في الحقيقة على إدارة التلفزيون وعلى إدارة الأخبار. كان من المفروض أن يكون هناك على الأقل كأس ماء أمام المذيعة حتى تجنبا لمثل هذه المفاجآت. ولمن لم يشاهد اللقطة بالكامل، إليكم التسجيل كما سجلناه مباشرة من شاشة التلفزيون. واحتفاظ 4 آخرين ودون أي اعتراض. وأوضح وزير الدفاع الوطني إبراهيم البرتاجي أن إرسال سرية يندرج في إطار دعم بعثة الأمم المتحدة المتكاملة المتعددة الأبعاد لتحقيق الاستقرار بجمهورية أفريقيا الوسطى، مبرزا دور مثل هذه مثل هذه المهام في الرفع من جاهزية العناصر المشاركة فيها وتطوير قدراتها وخبراتها عبر التعامل مع تشكيلات أجنبية من عديد الجنسيات. مشاهدينا، دوليا قال مسؤولون في قطاع الصحة اليوم إن عدد قتلى الحريق الذي اندلع في مستشفى لعلاج المصابين بفيروس كورونا مشاهدينا، هذا تذكير بالعناوين. مساعي مكثفة للحد من خطورة الوضع الوبائي من خلال توسيع عمليات التلقيح وتركيز المستشفيات الميدانية ووصول شحنات من المعدات الطبية والتلقيح.
تكثيف الرقابة على نقاط بيع إيضاح العيد في عدد من الجهات لتأكد مدى احترام البروتوكولات الصحية. حصيلة ضحايا حادث مستشفى النصيرية لمرضى الكوفيد بالعراق تفوق 9 وتسبب عددا من الإقالات في صفوف المسؤولين.